هيك صاروا جاهزين. يلا خطنا جاهزة. زيت and لارا. هلا guys، خلينا نجهز فطور رمضان. مع مين بدك تجهزي فطور رمضان يا لارا؟ مع ماما. اليوم لارا رح تكون ال helper تبعتي. رأيك نجهز السفرة أول؟ نحط الصحون والمعالق والكاسات وكل شيء. جاهزة؟ بعدين الفينتو. هذا رح يكون أول فطور عنا بالبيت، في صح؟ رمضان هي أول مرة أنا بساعد ماما في فطور رمضان. يلا نحضر للإفطار ورح نصور لكم الأكلات اللي رح نطبخها. جاهزين؟ وقبل ما نروح لا تنسوا تعملوا لنا like و share subscribe صفحتنا. يلا هذه يلا. يلا للصحون. يلا نطلع الصحون. اي وحدين هدول؟ خليني انا اساعدك، لحظة لحظة، خليني اطلعهم واحطهم. استنى، خلينا نظبط السفرة. اها. يلا يلا بلشي حطي بابا الصحون. رح يقعد هون. يلا. مين رح يقعد هون؟ okay، رح نحط واحد هون. وهدول رح يقعد هلا. يلا حطي هناك. سولين، صح سولين. وهناك زيت. ايوه، يا سلام على ال little helpers. يلا هلا. يلا حطوا المعالق. ايوه جنب هيك جنب الصحن. ايوه فيك طبعا. صح ماما هيك. okay. اخذ. يلا لارا حطي لاخر صحن. okay، وشو رح نحط؟ طبعا صحن شوربة. وين صحن الشوربة؟ يلا هلا بدنا نحط صحن شوربة. يلا اعطي زيد واحد وانتي واحد. زيت خلطتهم. يلا. هي سوت ثلاث فوق. okay برافو. شوفوا هدول الصحون الصغار، شوفوا هدول كمان مكتوب عليهم رمضان كريم. fine، فبدنا نحطهم قدام الصحون. شوفوا ما احلاهم. يلا اعطيني وحدة ثانية. هاي خلص حط زيت ثلاثة، هيك صار عندنا ثلاثة. طيب هلا جاهزين نروح نجهز شو؟ بنتا. بنتا. يلا خلونا نروح نجهزه ونورجيهم كيف وانتم عم تحضروه. طيب يلا نحضر العصير هلا. يلا تعالي نحضره يا لارا. اول اشي رح نفتحه للعصير. يلا يلا رح نحط كل هاي هون جوا. يلا امسكيها انتي. لك بنتا. ايوه هيك كافي. خلاص. ايوه رح نحط عليه شوية سكر. لحظة نحط سكر. قربي يا لارا. برافو حطي كمان وحدة. حطي لنا ثلاثة. واحد اثنين، واحد اثنين. هاي كمان وحدة. يلا هي آخر وحدة. برافو. وهلا رح نعبيه مي. هاي عم نحضر العصير. كمل. بنحركه. يلا يا لارا be careful. يلا انتبهي. ايوه حركية من تحت من تحت عشان السكر. بنحطه بالثلاجة عشان لما نقدمه يكون بارد. أزكى بارد. بارد؟ هذا مش بارد؟ لا لا مو بارد. هلا بنحطه بالثلاجة. خطنا جاهزة. شو طابخين اليوم؟ هاي الطبخة اسمها برياني. هي لسه بدنا نحط عليها برياني. زفار زعفران. وشو هون عملنا؟ هذا دجاج وهلا رح نحطه بالفرن. إذا بنسويه mix رح يكون color. يلا هلا شو سكرينا الطنجرة يا لارا. لارا اليوم كثير ساعدتني. يلا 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 سكري الطنجرة. الله يا لارا. طيب يلا خلينا نحطه على النار لوقت الإفطار، وضل علينا هلا نعمل عصافيري، صح؟ يلا هلا بدنا نسوي عصافير. شوفوا كيف رح نعمل العصافيري. هدول قطايف بس صغار فبنسميهم عصافيري. هلا لارا رح تساعدني فيهم. ليه بدك انت قطايف؟ هم قطايف. اذا بكونوا كبار بس pancakes. لا الكبار قطايف، وهدول اسمهم عصافيري، بس هو نفس العجينة. عرفتي؟ الكبار شو اسمهم؟ قطايف؟ قطايف. الاثنين؟ غايز شموا. حبيتوها؟ بتجنن. يلا خلينا نبدأ. يلا شو حابة تبلشي؟ يلا بتعرفي كيف؟ أول شيء بنحطهم بعدين نسكرهم هيك. ايوه. نحط نوتيلا. okay هيك حطي على الطرف. okay يلا اسحبيها. okay وانا برافو. يلا انت سكريها، يلا مش مشكلة حطيها. يلا شوف كيف تتسكر، بس half هيك. كمان. هاي لا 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 هيك لا، هيك شوفي. هيك. ايوه ايوه exactly هيك هيك هيك، بس من هون من الطرف عشان يكون اسكر. ايوه هيك رح نسوي كلهم. نعم. رح نسوي كلهم. يلا بدنا نعملهم بس اذا كلهم. في مساحة. هاي ثاني scoop كبيرة على الطرف. لا كمان شوية صح؟ هاي طرف هيك بعدين وهيك صاروا جاهزين. يلا خلينا. يعطيك العافية يا لارا. تعالي يلا وين بدك تحطيهم؟ بدها تحطهم بالصالة. يلا هربي. انتبهي. مليون يا ماما. انتبهي يا لارا. حطيتي مليون زي هدول ال stars. يلا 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 بس شوي شوي امسكيه منيح. ماما شو هدول؟ عصافيري. يا شوف لارا، لارا عملت لكم اياهم اليوم. شكلهم كثير. لا شوفوا ما انت صايم صايم. يا الله بدي اكل. هلا على الافطار بصوركم وانتم بتاكلوهم. okay؟ ماما كم الساعة؟ ضايل 1 hour، هي الساعة 5:30، احنا 6:30 بيأذن عنا. ها؟ ايوه لارا حطيها هون. يعطيك العافية. شو رايك تحطيها على هاي الطاولة احسن؟ يلا حطيها على هذيك الطاولة احسن. احنا عم نلعب بلاي ستيشن. ايوه يا سلام، يسلم ايديك يا لارا. اجهز حالي للفطور. بدها تجهز حالها لارا للفطور. شو رح تلبسي اليوم يا لارا؟ هذا gold وهيك. يا سلام. هي حتحط لي make up على يا سلام على توب رمضان ما احلى. شو كمان هدول بدنا نحطهم على شعراتها. بس تجهز لارا وتخلص ال look رح نصوركم. شو بدك تلبسي؟ اي صندل؟ هدول. اشوف، شوف الصندل. يا سلام صندل gold. يلا تمام يا عمري. يا سلام يا لارا، شو هذا؟ ماما صارت جاهزة. من هاي إذا عجبك تفضل. okay صار جاهز. يلا يا لارا الصوص. شو يا زين؟ يلا اشرب شوربة. كثير حار.